ايه رايكم يا حبايبي في وصفتي النهارده؟ بصدر فرخه هتعملي العظمه دي. رول الفراخ المحشي روعه روعه روعه. يلا بقى خشوا على الفيديو عشان تعرفوا الطريقه والمقادير. يلا بينا يا حبايبي طمطومه. جينا بقى لمقادير اكلتنا او وصفتنا النهارده. ده صدر فرخه. انا فرمته في الكبه. ودي بصلايه فرمتها وحطيت عليها شويه ملح وعصرتها من الميه بتاعتها. هنحطها على صدر الفرخه بالشكل ده. وهنكسر بيضه. وطبعا هنحط بقى البهارات بتاعتنا. هنحط كده نص معلقه توم باودر. ونص معلقه معلقه صغيره كمون. ونص معلقه بابريكا. ودي نص معلقه السبع بهارات. وربع معلقه فلفل اسمر. وكمان هنحط معلقه كده حلوه بهارات فراخ. نحط يعني معلقه كده او معلقتين مليانين. وهحط طبعا ربع معلقه صغيره ده حبهان على لورو مطحون. ودول معلقتين كبار بقسماط. وممكن تستبدليه بدقيق او تستبدليه بدقيق ذره المتاح عندك. هنقلب بقى كل ده مع بعضه كده. هنفضل نقلبها كويس ونعجنها كده كويس لغايه اما ايه كل حاجه. طبعا هنحط ملح ونعمل حسابنا ان احنا حاطين ملح في البصله. طبعا هعجنها بايدي فايه هلبس جلافز بس واجي. هنعجنها كده بايدينا كويس علشان نضمن ان هي ايه ان كل البيضه دخلت في كل حته في الفراخ هي والتوابل والبقسماط كده. بصوا يعني نعجنها لغايه اما نلاقي ان احنا دي نشكلها كده تتشكل معانا بالشكل ده اهي ما تلزقش. لو عايزت منك حبه بقسماط تاني حط لها. الحشوه بقى اللي عندنا يا حبايبي اللي احنا هنحشي بيها الرول بتاعنا. رول الفراخ. احنا بقى ممكن عندي خضار مشوي انا بكوستين شويتهم وفلفلايه حمراء ونص فلفلايه صفراء وطماطمايه. وممكن انت بقى تغيري في الحشوه وهحط معاهم شويه جبن. ممكن تعملي ببطاطس مهروسه شويه فلفل. ممكن تحشي بلحمه مفرومه عصاج. اي حشوه انت عايزاها تنفع يتحشي بيها الرول ده. الخضار ده بقى هاخده اضربه ضربه خفيفه في الكبه. انا مش عايزاه مهري قوي. نص ضربه كده وهرجع لكم تاني. طبعا ده الخضار بتاعنا اهو يا جماعه بعد ما فرمناه في الكبه نص فرمه. تبلت انا وانا بفرمه بملح وفلفل اسمر وبابريكا وكمون وبهارات فراخ. وهنتركه بقى كده بالتتبيله بتاعته لما نحضر رول الفراخ. هنجيب بقى كيس كده بلاستيك زي ده كده. ده عشان ايه نفرد عليه الفراخ. وهنحاول ان احنا ندهنه في الزيت علشان ما يلزقش في الفراخ واحنا بنفردها. هنجيب بقى اهي الفراخ بتاعتنا. شوفوا يعني جلدت بقت زي ايه الكتله. ونبتدي بقى نفرد الفراخ بتاعتنا بالشكل ده على الكيس بحيث ان نعملها على شكل مربع على قد طبعا ما نقدر. ونحاول نخليها كلها سمك واحد. ما نخليهاش تخينه من ناحيه ورقيقه من ناحيه تانيه. يعني سمك واحد سمك كده. عشان تساوي بقى الفراخ اتنينها كده ثانيه نغطي هيتسوى المربع. اهو تساوى المربع بتاعي. يعني دي تكلفه يعني ما هيش تكلفه بس في الاخر هتجيب لكم تعمل لكم رول اكله يعني عظمه كده تمام. هنجيب بقى الخضار بتاعنا. هنحاول ان احنا نعصره كده من الميه باي نوع خضار. بس الخضار المشوي ليه نكهه كده جميله جدا.
طبعا هحط عليها شويه جبن، لو مفيش مش اشكال خالص اهو. ده كده جبنه شيدر على رومي على موزاريلا. هنحاول بقى ان احنا نلف بقى ايه الرول ده. اول حاجه نحاول نلف كده، نبتدي بقى ايه نلف بالشكل ده. اهو حاولي كده ايه ان انت ايه تظبطيها. على قد ما تقدري حاولي ان انت تظبطيها. عشان ما تفكش مننا هنحطها في الفريزر حوالي 10 دقايق او ربع ساعه تمسك نفسها بس ونرجع تاني. دون طبعا الميه اللي هي نزلت من الخضار اللي انا عصرتها مع اللي انا عصرتها من البصل. هنحط عليها معلقه كده صغيره دبس رمان. هنقلبها واحط لها معلقه واحده كده نشا، معلقه صغيره، وهقلبها كده. وبعدين هنرفعها على النار لغايه اما تبقى ايه تعمل تتخن، قوامها يبقى غليظ. عشان دي هنرشها على الرول بتاعنا بعد ما نحمره زي ايه الديمي كلاس كده. اهي يا جماعه بصوا اهي تخنت ازاي. طعم الخضار اللي هو المشوي حلو قوي قوي في الصوص ده. هنركنها بقى تبرد لغايه اما نرجع تاني للرول الفراخ ونكمله. في صينيه كده بقى يا حبايبي حطينا شويه زيت وقطعتين زبده، وهنبتدي بقى كده اول ما الزبده دي تسيح هننزل برول الفراخ بتاعنا. انت هتمسكي الكيس كده تنزليه بالراحه بالشكل ده. وطبعا هتهدي النار عشان احنا عايزينه يستوي، وكل شويه هنقلبه على جنب من اجنابه. تحاولي كده تقلبيه بالراحه كده زي ما انا عامله بسباتيولا 2. اهو طبعا هديت النار. اهو حاولي كده تمسكي السباتيولا تمشي تقلبي اهو كده. لو انت شايفه ان انت مش قادره تقلبيه خايفه لا يتكسر منك، ممكن هتحطيه في الصينيه وتحطي له برده قطعتين زبده وشويه زيت وتحطيه في الفرن، وكل شويه وهو في الفرن تحاولي تقلبيه وهو في الفرن لو انت مش هتقدري تعمليه كده. بس هو سهل، بس عايز ان انت يعني يكون بالراحه وتهدي النار، وهو مجرد اما بيتحمر بيمسك نفسه بقى خلاص. اهو لسه ما اتحمرش حلو من تحت لان انا هديت النار علشان انا عايزه الفراخ تستوي. طبعا حبايبي خلاص تقريبا كده الرول بتاعي جهز وتمام اهو. هبتدي بقى احاول ان انا اشيله واحطه في الطبق بتاعي.
طبعا انا كنت مهديه النار، هو تقريبا خد نص ساعه. احاول بقى ان انا اشيله بالراحه كده اهو اهو كده. طبعا هتسيبيه لغايه اما يبرد خالص، ما ينفعش ان انت تقطعيه دلوقتي خالص اهو بالشكل ده. هتسيبيه يبرد خالص وبعد كده تقطعيه. هسيبه يبرد وبعدين ارجع لكم تاني نقطعه مع بعض. قلت لكم تاني يا حبايبي بعد ما الرول بتاعنا دفي شويه، برد يعني شويه، وهنبتدي بقى ان احنا نقطعه كده ونشوف. بسم الله. طبعا انت كل ما تسيبيه يبرد اكتر افضل يعني. اهي حاجه جميله جدا جدا اهو بالشكل ده. وطبعا طعم الحشوه جميل، بس انتوا سيبوه يبرد خالص علشان الجبنه تمسك، لانها هنا لسه سايحه. ايه رايكم؟ حاجه اخر جمال. نعمل بقى كده بس اهو بالشكل ده. ودي كانت وصفتي ليكم النهارده، يا رب تكون عجبتكم، واشوفكم في وصفه جديده من وصفات تمتومه. مع السلامه.